إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وإمامنا محمد بن عبد الله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجهد في الله حتى جهاده حتى أتاه اليقين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبرات أحوات كبرات أحات إن شاء الله بسلام كأن تكونوا تسفان قبر كم أدماني تيلمو درسنا حزنا قريبنا دلنا زحلف سورة الإنسان حزنا قننا أرجح مش صمون ويشدش بيلو خوني كرسنا الحمد لله بفضل الله تعالى وكرمه ومنه. ندعو الله تعالى أن ينفعنا بما سمعنا وأن ينفعنا بما تعلمنا وأن يجعلنا هداة مهتدين. نايلو محيزنا قريبنا ذلنا 11 سورة مالتيو سورة لا أقسم تبعيلات صوع ويكا سورة القيامة اتمشهور دخنا شما مالتيو. إذا سورة زيئة كاب ناي جزء عما ويتن 4 أجزاء الأخيرة دلوا تبزح ثري خاين بزعبة توحيد بزعبة قيامة لدزاربات تحس أن مكة ورد كل جزية نبحاد الناس ناي ربن ناي بعث ناي حساب ناي قيامة ناي كومي اندقال سأزي أنهم كبعتن أيت فلن يا مالتيو. اتي شما ذا سورة زي سورة القيامة ويكا سورة لا أقسم كلها أما كاخم دو وردت كلهم درجة علماء سامعهم يوم أبزم ودع زمالتي يعني بمولع أما كا وريدة اتي سبب موردي انتا يودو بالحطن بحطن طبعا أسباب النزول أبكل يتركبني خا لكن حدا جزي أسباب اللو ويكا آية منها أسباب دلو أخوان خيل ويبمولع أسرا خاني أسباب كهلو أخيل خون ناي أسباب ويسبب موردي كابتون مشركين ناي مكة ناب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم مسيوم ناي قيامة وينا يوم القيامة اسكي نقرأ نقلت الليل وقينا مشركي دولو ورسولنا صلى الله عليه وسلم كاني قال يصلو إلو اتو مشرك اتمعتتي يوم القيامة بعيني دي الدريئو أي ما أمونكو خاني تخيلوا حسابه مغرب بعينه ددري أبكر معينه سي أي ما أمن لون الرسول صلى الله عليه وسلم كم أخا أمريس كخا أتبل اللخا إذا عطس من هنازي مسبلي حامد مستغيرة كمال سنة يربي إذا آيات زيئة دحريقو حانت خبتن تحسون إذا آيات زيئة نايزان سورة زيئة حاد خبت آياتها وريد الله دحرا يبتي ناتا مسبس احنا أسفحنا هنقلسينا مقاصد السورة انتاء شو تخطوة عبي أخطبت صحدة إليان تيلنا مقلات مبراه بزعبة يوم القيامة اتي كونتاتها أدركب اتهم دك سبات كونتاتهم كمين كونو تقلص مالتي ازي اتي مقاصد السورة خون كله تتحستا أخاني اتي أقداسي تحستا أخصوا على خيل قداماي التذكير بيوم القيامة وما يكون فيه يتقدم النت كتذكرنا يوم القيامة دبهالكم دلو القيامة مالت متسا كابي يختص ود سب
كم موت تسيو ناب هيوته ملس ناب حساب ناب قدم رب قرب كم ترب دبلو يوم يقوم الناس لرب العالمين كلهم دك سبات كم موتهم كتسو يوم كملسهم هيوتهم أكلاتهم كملسيو ناب قدم من أب قدم رب العالمين ربنا إذا عالم زي أكونتات كلها دلود فلطة أب قدم يوخم ملسيو زي أقدامي كتكون كلا كالأي موضوعنا مالت ويتا تحسطتا حدا سب ود سب هيوتو خملسو خيل كم مخانو بعث كم دلو إذا نقر زخا آخر كم مخانو برقز كم أخاني حدا سب ود سب إيدو خرات كبيو صبوق دحلفة صبوق قصان حيو صبوق مالت كاني قدام النتدلع على درجانا صبوق انتايو توحيد الله جل جلاله أبريسيو خاطة تحستو ويتتأزازاتنا ربي مفتصام كابتي تخلكل دبالك كادماني مخلكال إزي تدعابي ناي جزاء كمسيو كم أخاني أبتي مصر لصومونات كبر هلنا خون ذكر آداب سماع الوحي الوحي كما يقولون تم أنبياء سمعوه خمدلو رب قالتوه بفلك عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم كأود ما نحن نتعين وسد كما يقولنا نزو قرآن زنسمع كنسمعو خلنا انت أدب كهلوان كنقرأو خلنا انت أدب كهلوان رابعي كابت تحسطها دمس دلو هو عالم بيوم القيامة مالتيو اتم دك سبات أب كل التدبخ مقالو خمخانو أهل السعادة قدامي وأهل الشقاء كالأي زيهم يمتن دنبدلو بيوم القيامة ربخا أنتم أهل السعادة كما يجيرو كرمو خم دور دلهم كابتي كل نعمة دهابهم زلع على درجة رب دهوبهم نعوم انتايو رؤية الله جل جلاله نرب خريقه تدلع على درجة نعمنا يوم القيامة نفتاريخ ربي زخل نعمة دبكنا بري كتريقه أبزع عالم زيان رب دريقه يلا فتسيب كم أخاني حمشاي كابت تحط ذاتها التذكير بالموت وأنه أول مراحل الآخرة حدث ود سب ربي نود سب يذكر الله موت كم دلو زياد ما دخون يخون سب ديت على طر الله قدايا نمنتايكم ونبلا لنا ديت على طر الله لأنه كل كما عيننا نريق لنا لي موت عبي موت طعي موت حمومي موت كما عين خاطر أبوتاتك كبيرك نربات كمان دك خاون كبيرك هتكون تخيل بيتسب كون تخبر على زم وزي حكي مكالا خلي بالله كم مخانا ترديك وزي أخا تقدام يتسقمتنا يوم الآخرة ده حادث ود سب مويتو قيامانا تجميرا مالتي قياما كندي سقمتي دلو سلازي تقداميتي موتها مباركس أبزا سورة زيا نوحين وسدنا شدشت آيات راح نوسدنا لهم مالتي كم ترى بربلو أبزا سورة زيا بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة زين طرحنا هو سد محجر حالة الصومون ويدا حالة الصومونات قرب يبزح نيرم البات ساعات يركبنا نيرو خون حجي كاو خند حديلنا أبشد الشايين لهم ما أتخم وصل
اتحفشا وتحست انزن آيات زي انتيلنا الله تعالى ذا سورة زي الكريمة بمنتاي جميروا بممحال اتدي محلل دول لخنتايو يوم القيامة اتي ودسب دتسألو كموتو ناب حساب دو قربلو جزاء درخبلو كم أخاني بنفسي ودسب دما رب محلالو اتا نفستي قالو واما دخونت جناحي دخونت حسابي دخونت ننفسها نمنتاي زي أقديلكي وي نمنتاي زي سريحكي ندابلي ودسب نفسه ده حسبه بقو محلالو ربي دحريو الله جل جلاله انتايلو إذا ودسب سي يمسلو دو عصامناتو عصمناتو حمخشت حمد مستغير دحر موت مستفى بتنتن مسبلي عين أكبر دو مسلو كم تدنا برو خن مالسوس عين خلن دو مسلو ود سبكم دبل كاب أكيمنا تعاصبي أببتو مسملسنا يو كم أخا هيوة سجان مسملسنا له ود سبكم بتو إذا إلى زي الله دي ربي له حتى تالو كاون على خمان كإلة الله ربي له اتقاون على خنتايو على أن نسوي بنانه زي أصابعتي إيدو كم تنبرخ الموت سوئنا زي أن أنت مجرشا تفترى جن كان من تايد أبرز رب ذكروان مخنياتو كندي رأيو أعصام اللوبزي كنت قصر لي يتخيل كندي مفاصل اللو كنت قصر لي يتخيل كندي جماوتي نازخ منكم السيد تربلو تعيص من ايد وينا يسالفسي وينا حقه نازخ منكم السيد دحر حمد مقيارو دحر مقراقو كمول سيد إذن أشتو زيكو بعصمي أصابعت خاد اللوخ ملسو دخلسي نتدعى له صقمن مثلك كان تود سب لكن تود سب إذا كل زنا تزرب كي خلخا نملصاء جزيئو أبت كفرون دا قصالي أبت معسيو دا قصالي نملصاء دما قصال كم مخانونية دا قبل محير نا يوم القيامة مرحاق كاب حنقولو كاب حاسبو محير داي مأمان بزعبا يوم القيامة خا كحتى تجمرنا من بيجعو حطو ناي فلتات حطو خيكونك فلت إلو انت دا خباجو تنقرت أيركبين إلو ما انت خستناس يسألوا متى يوم القيامة معاس يوم القيامة يحدد زي كأني نمنتاي بخباجو استهزاء تنقر كها ديركبكم مخانو لتخالص بخارج زي حفشا وتحسان إذا شدشت آيات زي مباركس حجة أبتتنتاني نغطو الله جل جلاله قداميت آيات تايلو لا أقسم بيوم القيامة إذن الله تعالى يبل الله يمحل الله الرقاقصو يدقم الله الرقاقص الله السوخة أنتايو بيوم القيامة محل الله أتم سخاتكم يوم القيامة يلن تبلو عيفالكم لا كم يكونن الدعوة باطلة دخوناتكم تتحسوا ودر لكم يوم القيامة بقوا محل الله خركبكم مخان يوم يقوم الناس لرب العالمين يوم يقوم الناس للحساب والجزاء نبقى مربي سبكة السق كله خمته أبقى مربي قرب كله عصبه ويما صعته خواسد بقوا محل الله كم تربي دبلو نزع آيات زي دقف أبقى له سورة ويكم أدا أمثال ما الاختدهب
انتي له ربي ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون مسلم دوي أمنوا رزعتهم سعيد لن يوم القيامة له ليوم عظيم كبيد عبيد خوانا معلتي يوم يقوم الناس لرب العالمين لك سبات كتسوء خلو أبقى مربي كم مطن تسيوم قربو خلو سورة المطففين كم زيلو ربي أبقى الأسرة وكم أنت أمثلي ربي لا أقسم بهذا البلد سلزي يمحل الله بهذا البلد مالتي قدما ينقر لا أقسم بيوم القيامة أبقى الآية آية انتايلو ربي ولا أقسم بالنفس اللوامة كم أون بتا نفسنا يودسب يمحل الله التي تلوم صاحبها أو صاحبها نتودسب لوم تقبرو لوم مالت مقناح دي دبهال وي مغصع دي دبهال وي نتنفسو لوم يتقبر هالون يودسب السخة أنت أيو تمام حالي ربي والله لتبعثن كنت السيوخم كموتكم أبقد مرب خد قربو يخم حساب كتوسد يخم بزن كل تزيء النقري محل ربي أقسم بيوم القيامة وأقسم بالنفس اللوامة دحريون تايو على أنكم ستبعثون كتب الله سيوخم بهوتكم أبقد مرب خد قربو يخم وتعاد أجسادكم من جديد أكلاتكم كم بحدشكم اللسيو وتحاسبون على أعمالكم بتسرح تسرحوا ونبركم أبزع عالم زخاء حسابكم مسأكم يوم القيامة أبصابكم حيزكم كتموصيخو كل واحد تصابه حيزو قربيو انتا جيرو بزع عالم زي اتي ربي ملسنا يتمحلازي نمحلو دولو انتايو إثبات الميعاد صباح نقوه اتربي قالاتي ودلو كركبكم مخانو يوم القيامة كم تدبلو دلو زم مشركين يكونن زم جهالات بلو دلو يكونن نعوم يملس اللهم قال له ربي أي ملسين يود سب حساب يلن دبلو دلو حسابكم دلو نفسي أبزي تم علماء بكل التابعين كل نفس ود سب يوم القيامة لهم الله ويكأتا نفس المؤمن أب يوم القيامة مسيخا لهم تقبر أبز الدنيا خلاون لهم تقبر يعني. نفس ود سب كم تب قرآن رب تذكره أب سلسة إن بقلا سلسة عينت مالت سني سلسة عينت بحرنا الدلوان دلوا النفس المطمئنة حنت نفس ود سب مطمئنة راضية بطاعة الله عز وجل تصلي وتصوم وتطيع الله وتوحد الله إذا النفس المطمئنة تسوع النفس اللوامة إذا نفس زي آدماني نايب حقي تكالسا كل جزء لب بإيمان الله حنسا حنسا يدكم حنسا حنسا يبرتع سلازي تنفسي إيمان أخ قدل كله أما عاست ودق إيمان أخبرتع كله خا أبطحت أبطعت بصح سلازي بتجي قاعد جوبرو خاني يحزني بكي وهي زي نفس اللوامة سات سيتي بحرنا الدلوا نفس دماني النفس الأمارة بالسوء نحما تأزز لشركة راح زي أن كلن زي أن كعربي القرآن ذكرواني بزعبة الأمارة بالسوء امرأة العزيز بسورة يوسف تذكرة تاويتي أزي أمارة بالسوء تا نفسخة نب شهواتها راح تقوي نب معاست راح تقوي كل جزيه تا نفسخة نوت راح تدفئ
زي أمارة بالسوء تصوع كم تدبلتو امرأة العزيز إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. سلازي رحمة دحابو ربي دنجوت لي كوينو نفسها نابت شهوات ياتبوي حق حساعات كي تدلي تخل أيت نفسها النفس اللوامة زي أدماني ذنبخ قبر كلونه نفسه يحزن قهيو يحدر أب خير حنساء تركب حنساء بشر تركب تملس توبات بال كم زبزا سرازي يا ربي لوانا هلا ولا أقسم بالنفس اللوامة تاسات سيتي نفسك النفس المطمئنة إذا نفس زي أخا قد دبلت هدئ دبلت ابنت دلوة بذكر ربي تنبر نتتقالاتنا ربي بريدة تقبلها إذا نفس زي كم أون تمالا ليسا نوء نبتع عن خطوع التكبر النفس المطمئنة كم تربي ذكره يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. زين عين زي النفس خمد اللواب والبسب رب قليسو من البات حنت خبأتك تقول وكات خيل إن شاء الله كابتن مطمئن خجبرنا ويدما خب سلست يوم كما أحوالك كرا خبا خولا خونا حنسا أمارة تخون نفس خاب السوء وحنسا لوامة تخون وحنسا كان مطمئنة تخون أب حنتا أكلنا يود سبزي كم تكون ذاته وصف ويكاني مجلسي ربي يجلسنا هله الله تعالى دما كم محل له ربي كل جزية بعظيم دخون نجاري محل سلازي ربي لا ولا أقسم بالنفس اللوامة خبله كم محل بالنفس اللوامة استيعاد مع عظيم سلا دخونت ربي سلا دفتوا عظيم سلا دخونت ناقص لا تملس دلا كل ما نرب ذكيرا ذنب غيرا نبذب زود ذا أكل زيا ذنب غيرا نرب ذكيرا توبة إلى مليسا أعمال الصالح صالحة تقبر بقى محل الله ربي سلازي ربي تستحق دخونت نفسي خا دمحل سلازي قليل يكون النفس اللوامة تكون ولا ذنب تقبلت تملس كل ما تقل النجر جيرا تتوب إلى الله تماس ودي سبك عنها نفسي على لسا كل جزينا بقنا ما قد دخل لسا دحري إلو ربي أبقى يغفر سلسته أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه زود سبسي يمسلدو أعصمتناتو كن ملصوين نخيلنا أكلاتو كن ملصوين نخيلنا حمد مستملسة كم تدنبرت كم تزنبرت توبز الدنيا زكو كابتي صح ترنقح مسبصحا إذا عصمت زين كمال ثاني ربي كم أدماني هوتك قبر الله كاب قبر خاخت السيان بعث نحساب كم تربي دبلو عب سورة الإسراء نمنتا يعصم مذكر بزربي حد جزيه جزء ويكاني كفالنا أكل يمل يقلص لنا ربي جن مالته ندخل له أكلاتنا مثالي الله جل جلاله انتايلو ويبقى وجه كل من عليها فان كل بزع عالم زي أدلخ موتي له ربي دخون يخون هو أدلخ موتي ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام رب خا بقصو الله قصو ناي ربي تتعرف له قصو راح تتعرف كلا أكلات يلن مالد أكونن انت هذا يعني زي طبيعتنا قنقو عرب حدا جزيه جزء ويكان كفالني أكل يملو يقلصو كل نجر ده مالتي أكلت كب ملؤ مالتي أبزد ما عصم خذكر كله ربي
كل أكلاتك خملسكم مخاين لكن من تاي عصمي ذكروا تلنا تم كفار قريش كم تعنتوا يتذكركوا إذا عصم حمد خونس كملستي تريقوا دل خبلوا نيرم الرسول صلى الله عليه وسلم رب خابت قال تقوم دلو أنت خردهم يلو نعوم زيادة بخمود أمثال قالات مليسو كم زنها اللي دبولوا بسورة الإسراء وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا كتاب الله سورة الإسراء احنا عصمي مسترفنا اتعصم ما بليو حامد مستغيري دحريوس كم بحدش كأه ربخ ملسنا ايو هو تغيرو ماليش خمس عنا ايو خلقا جديدا ربخ أمل لسلو مبتا سورة لكن نجا السورة زي أنا حزنا دلنا نبر قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة اترب مجمع فطركم كما تساكم بسورة ياسين كأنتايدو ربي وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم زود سب مثلي وقع له عصمتي بلي اب ايدو حيزو ملسيو تريقو دل خازيلو من ينزي اسب هوت كملسا دحر حمد مغيار رميم مسكون انتايلو ملي سلو ربي هون رسول الله صلى الله عليه وسلم بلو قل بل محمد صلى الله عليه وسلم يحييها الذي أنشأها أول مرة تقدم معتنا أبزع عدم زي دمساء منيو الله ده يكون السخمل سايو وهو بكل خلق عليم نبقى كل دفوت يفلت يكم يجري كمول سيء خاخم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق إلى مفسرين زا زي سبب موردي أنا ذا صورة زي تمام بسورة ياسين تذكر مثلا أبي بن خلف دبهان الجمحي رسول الله صلى الله عليه وسلم كم تربوا مفسرين أن أبي بن خلف الجمحي جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعظم هائل بعظم حائل يعني الدبرية مالتي ففتته كم زيرو خمسة حموشتي يعني حمد كيرو بإيدو تعاس مسلم يحير مقراقو وي مبلايو سمنتا كوينو أبزي إيد كخمسة كايو سني يفتت بحمد غيار وقال يا محمد يبعث الله هذا بعد ما أرم أوه محمد إذا سي دحر حمد مغيارو سي ربهم السي تبرع اللخا انتهي له مليسوا للرسول صلى الله عليه وسلم فقال نعم يبعث الله هذا ونزخ ملسي ينبت أكلت النبر ويميتك نعا خادما هوتك قتلك رب موتك مسألك ثم يحييك دحريق عمليس هوتك خمسلك ثم يدخلك نار جهنم دحريق جهنم كأتوكي تخيلوا أبز الدنيا خلقها بس ما جهنم كمتسك أبي بن خلف زي ما تسيبه
أبي لهب تبت يدا أبي لهب أب الدنيا خلوا بجهنم تبسيروا جهنم كم مخانوا معلى بيهم تنقروا سبحان الله حق النتنا زي آيات زي خنفلت إذا معجزة لا القرآن إذا أمكو حج أميننا للدبلو نيرهم زخل لازم كنتم خدا نيرو مالتي لكن ربي سلدورودو انتي أكالت انتي تأباي كم دلوهم سلدفلت كمي يمكنوا برو خمي غيرهم يمكنوا سلدفلت ربي انتي حيزهم أمنات يمكنوا أب الدنيا خلوا زنكتزول إذا آيازيا أب سورة ياسين وريدا مالتي كم أول أبوزوح آيات رئينا يوم بزعبا عصمي كل جزيس لدحاتو نبرو بخم أنداك برخاء ربي من السنين كم تدبالو ربي بسورة الواقعة وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون يقولون يا رب نحن موتنا حامد مستغيرنا عصمتنا حامد مسكونس كنملا سينا بهوات أموت مبطاتنا قد محج لحالفوها هم الله سديو قل نعم إلو ربي وخم الله سيوم صخم الله سيوم سلازي كل جزء تاريخ هايو زم كفار انتي عندهم نيرو أإذا كنا عظاما أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة عند أحمد تغير عصمنا كن من لسنا عند حرتملسنا كو قابزن على الخسارة تلك إذا كرة خاسرة بحق خسرنا مالتي نمنتايو بزعب عصم الزهر كل كزيلنا أكلت كبملؤ مالتي لكن إذا عصم تاريخيو أكلتنا أو إيتنا لغدر إذا أكلتنا كله بعصم طويل دلو السيئة مسرت نا أكلتنا حسب منبر القرب عصم لديه اللون يرود السب انتاي مخاني عيننا بأخذ كون بعصم تخوالي لازل أثنى بأخذ كيد سخلت من قاعد خوي من كسكس كمان قف دلكو بعصمي تخلب كيل دلو رأسخا تايت وابير والله عصمي خلب كيل وادلو كم بعصمتي أكسر كذا طويل هذا زخول لزي سقاط راح للدخول يرخمي عينة فطر سبحان الله وهو القادر على كل شيء أحسن كل شيء خلقه كل نجر دفوت ربي كم تكبو كم تدلي بتصبو غيره فاتيرو دحري إيلو ربي اترفدو أعصمتي نبت من بوتاخن ملسي قطر آية 4 تايلو ربي بلى قادرين على أن نسوي بنانه أفعلكم مسيلكم ده أنبر أنس كمال سوء كإلتي يالني اتصابعتون كم تدنو بروخ مالسي نمنتاي ربنا يعصم من دافول خلو بزعبة أصابع تذكروا مخاتو قابطة عصمتات كال دبرت عزع ناي إدكا أصابع وي ناي إقرخا أصابع تدلو كندي عصمي دلو بقى كندي تفعل لي يدلو بقى طريق خايو حجي أبزي أحان تصابع تخا خندي عصمتات دلو كندي دقيق عصمي ويرقق عصمي دلو إذن أقل زخاء أبتببطو كم تنبر خمان سيبنا دحر حامد مقياراسي أبتاد نبرت تخمتاد نبرت تخمت نزن أقل زد ما لسيس أبعتنا إيد كم تقبو كم تنبرسي ندخل عصمتات ندخل أكالسي كبرتو عالكم تحاسبوا أبين الله حنقولكم
عصمنا دحر حمد تملس دي تبدو له خمسي اتصابعتي إلكم مرأيو نعوق خمانكم مخنياتو إذا دقيق دخونا نجار رقيق دخونا نجار أصابعتنا إيد بفلاي كأتي لا عدد له مستمثل لا يدلوا اترب دوزس تعاوي عصامسي إذا خمانكم مصي رأي واحد نزايدك حنت صابعتي نبينة تنقص هلخ مع أن كلن إيدك ببين أنت لا صابعت خمانك تنقص تخيل حنتي كل التاني بينك تنقص تخيل كلن كتشبت أنت تخيل كل التا ويسلستك فالين تخيل كم دلاي كت تنقص دلخ كاب عصمك أنت صريحا إذا نجر زخا كاب أخمل لساين كم تنبورو كاود بلز كالون كغيرو خيرو سلازي استعصمنا خمول سديلكم تحت لكم نزا صابعتكم مرأيوا كمي جرات صريحة السخمت ملسي خابتي خال عصم تدبرتاي بل نايزق وانا زبس احنا يدلنا فينجر برينت اليوم دبلو زبس مازي تقبرو ويزي اتقبرا باسبورت خاتخنا بكل وطا ناتكا كابز عالم ملوء هزبي دلو 8 مليار دي دلو كم دانات كادلو سبيل لك اجر مكاندو لا ولادك ولا بوخا ولا ديخا دخونه يكون ود سب يقرب يرحق كم زانات كادلو يلا عسرت اللوخ عسرت برين تقبر كل خم ما عند مسلك العالمي دأكب كتأكب سلازي أمك أحجي ايربورت يخون ابناي immigration يخون ابناي دخونه يخون بوتا كل جزء السنت قبل نمنتاي بقى غير كفلتوها نعاين كمان على ان نسوي بنانه اتن خطط دلوا بزيتن مسمرات دلوا بزي اتن كلن دلوا ككند نبر كمان اذا نجرزي تيوري كونن دغير نجر يكون زعل مزي ثابت بصحيو ملو عالم إذا نجر زد ترطر يلن نتقم اللغة أنواع سلازي إذن أبز نجر زي أوتوي إعجازنا يربي أبز أوان نازي أبجزي رسول دينا برز بس مازي حتى بز أوان زي بصح إذا نجر زي مع علم ثابت يحجي نازي نجر زي يلن يرد ترتصب يلن والله تعالى انت يبلالو بلا قادرين على أن نسوي بنانا كل أصابعت إيدو أبتنبرو عصمتو جماوتو رقق يخون دقق يخون كمال سؤال بلعلو ربي كم أون حتى إذا بسمع أصابع زي أخذ وإذا عربتك خمتا نبرت تحت مالسيا صفرخا ويصفرخي أبتاد نبرت تحت مالسيا إذا كل تركيب عجيب دخونه انت اذا ردأك كسع كندي كئلة حيل كم دلو قويتا فتحري الله جل جلاله الله يبلالو كال اي جزي خمال سكون خيليه إذا صابعت خمزي مرقاقون كبو خمال سخيليه سلازي حتى زبسامات كمان زفينجر برينت تقبروني أكالون كمال سوي خيليه لكن تودي سب زقرم نقر انت ايدبل زخلو زي مال اختم سماصو ربي قلصنا له ابا يعوز رحمشته بل يريد الانسان ليفجر امامه تزقرم نقركو زود سب زخلو اندافلط خلو اب مصاي هوتون ام معسيا قصل يدلي اب كفر قصل يدلي كسع مد مصو أكندنا إيمان دملس زخل عذريو نبزنا جرز قصل دلي كتوبة خيبلة نبكن ميو يقصل
بيوم الحساب مأماني أبي بيوم الآخر أخيرا نجر ديل عند حدا دي أمن كوينو حدا سب ود سب أبزع عالم زي تقبل أي قدسون نمنتاي مو حساب يلن يبسل دا أمن لسراء يسرق دا عمس يعمس دبدل يبدل ظلم يرتكب فواحش يقبر ساب يقتل ساب يأسر نعمتات يأسرهم وي مستأسروا خبر دي بالكاب زعبهم بيتصبهم موتات ديهم ولا هوت الله كيف يتعد نبر الزخل السبزين تايو يوم القيامة دي سلازي اندحر حدا سب ود سب حساب يلن تباهيلو دل لا يقبر تسقم يبولن كتش عيبلون من تايمو أبكر مربط أو كبل يلس لدي حس أبقصري آيا شدشتن تايلو ربي إذا ود سب زي نمت زي بلاني كبر معسيا بل يريد الإنسان ليفجر أمامه إذا ود سب زي بلاني قبر حد سبات الله أعادنا الله وإياكم منهم أبزو خفيلو صباح ناب حد عد خيده مستخصتيه منزر النخ في الصمية كسري قيلو بلاني قبر كوفيلو لمن تنمو يوم القيامة سلدي أمن حساب الله سلدي بل أبكر مربي كقرب يسلدي بل ويدماني تسويف صباح توبا خبليه ندابله ندحر إيمان الله خوينو بزعبا يوم القيامة كساعتها موتركو سلازي حدا سب ود سب اندحر دا بلان أوصيو نبولو حدا أنا صباح نسمرا خيدي إلو أبكو مشتاتو خيدي ولا قزامان دا خيدي زدي بهالمستخصتيه منزر النخ في الصمية تنا بعدها قال ورداد اللوا نفسان دي شرطان أبنكو عليلو بلانا وصيو بزا بلان زي أدقى ودو صاص رب حسبه المسلم جينا حج سمراء بيتصحنا له أي تبقسنا له خب جرمان بزيئة قال زيئة بزانية زيئة عزيما دحر جيرو بتاوش تقلبو رب حسبه ربي بمنتا إذا حسبك بتلبخا زقابركايو بتلبخا ده حسبكايو بو إذا حسبك ربي مخنياتو رب انتايلو لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم إذا بلان زي موسى صرحنا من تايو نايلبي حدث ود سب نحر حاسد غيره رب حاسبه يحاسبه حاسد أبي يدل حوال أبلبي حدث ود سب فتيو معسيا ويصليو طاعة يحاسبه لربي هو حاسبه إذا نقر زبا يدل أبلبي كم قدما بلان دو صعيد معسيا ربك حاسبه أيو إلا نرب فريهون دحر توبايلو كي قبرو وكي تزاربوا له خلو من خالق سبون كي نقروا له خلو رب انتاك قبرأي يعني طباب له لكن حدا سبك بالقسيلو اير تسغيلو زخلو بلان غيرو لكن اما قدت اير تبالاشيا افكندين اسمرات خيد نفرانكفورت خيدا كاب برلين هجي تبلان خلو دوصو تبالاشيو وصرات قبرو خلو تبالاشيو صباح نقول سبسي كحسبي مخاطو تنيو طو دبلو انتاي تبلان دا أمبر تبلاشيو السنة معسيا عن عظم غير يخيدو دليو تخفض صيمي تبديسو
سلازي الإنسان هذا بل يريد الإنسان ليفجر أمامه أبكني أخري أي البلوح بالعنده إذا سبزد ما بزعبا يوم القيامة دي أمن حساب الله جزاء الله دي أمن كباج أون تايلو حاتت انت آخرة لنا لكم ما عاش يخرج كبزيب لك حكينا ولا لا أحوات رب هذه أريد واقد مش حين 400 عام أقول شديش تايلو ربي يسأل أيان يوم القيامة ما عاش زي قيامة الله طول نازل الخمسي كندي غير له آدم كابد مص عليه السلام كندي حزب حالف له أبيد له قيامة يبلا سخاتكم سؤالكم ناك قدم دحر حساب لكم معاسي خون إذا خان كاب حنقولوا يعني كم دير كبير سودا أمني تجزيو معاسي لكون كفل دليو انت هيدا إذا نجرزي أي كوني لي خمود لحتى دلو كم تربد بولو أبكال السورة ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين يقولوا معاسي إذا نجرز خركبنا يبقى حتى نحرقون يستوي الوضع بسورة يوم كم أوني له ربي بسورة النازعات يسألونك عن الساعة أيان مرساها حتوخا معاسيا يوم القيامة معاسيا معاتها ساعتها معاسيا أوانتها يوم القيامة معاسيا خطركب معاسيا قيامة خطسئلهم يحتوخا فيما أنت من ذكراها زكون أخذ أنت دعياون يوم القيامة معاسيا أنا بخيكون أنت حتوخا دفلت أحد قويت ربي دفلت فطور يلن دخون يخون ملائكة يخون نبي مرسل يخون كابتم أنبياء ولا تخوني كابتم مرسلين ولا تخوني كابتم صادقين ولا صالحين مجاهدين ولا انت دخون تخوني دفلت يوم القيامة إلى ربك منتهاها بجك رب تريكوين قال دفلت سلازي كابزن تحس زيان كابزن آيات زيان وسيدنا عندنا نفسنا انتي فوائد كنقبر كبأنا ولا أقسم بالنفس اللوامة يا ربي إذا نفس اللوامة نفس مطمئنة لا نفس انتهى لا أمارة بالسوء أمونغا إن كانت لا نفس اللوامة لا حنسا مع سياخي كله تلومه أبطأ عاد ما خقد الكله ويسرات كحلف كله لوم تقبر له لوم انتهي دبها بتقرين يا حوات لوامة لوم يعني نحد سبب يعني انتهي تبلو يعني تاي أبز مع تزوعي لك قال لك زارو بخلها يعني لوامة تنبس لوامة قبل وهي ماني تنبسي يوم القيامة أبز الدنيا زخوينا أب يوم القيامة نصا تدست بلا معسيا دحالة فادما تقوهي نعوذ بالله من ذلك اللو سلازي ودسب يوم القيامة كل كافر يكون مؤمن نتا نفسه لوم كقبل الله يو تكافر نمنتاي كافر كي نمنتاي ني توم أنبياء دي آمنكي إت مؤمن كان أبز الدنيا كلخ عدلنا برك كي تخص ببوزح دي كسب كيلو نتا نفسه كل كزي لومي قبل الله الله تعالى دما كل نفس هداها دهب ربيو ربك أبتهدى يوعلنا كلنا نبربي بحاجة إنا أبتربنا بتحق مجد خمال سنة الله تعالى يلو أبزن قرب إن برناين آيات بلا قادرين على أن نسوي بنانا زد ما قورك نحسب قبا أن زي زي أخنكر أخلنا أتوقعين عن تأمتي قبا أن لزنا صعبات كم يجير رب فتير
حتى رب انسسا كنرئي عزيزنا أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت كم أون نفسنا أكلاتنا خنرئي رب عزيزنا سلازي كابتي حادة أكلاتنا دمان إذن أصابت زينا بجاء كسا كندي كم مخان الله تعالى كندي قطع غير الله وكندي أكلات غير الله خندي دقوارز عاد صابرة بخمي غير أنت تأثير مع الله كم دلاي كات تشبت كم دلاي كات حزن تقوتت صفري كسا كندي صراحة كم دلو أزخل نزين أصابت خاطر أحلى أكلات خايبة صح قدرة الله تعالى اختفلت سلازي ربي يمحل له بيوم القيامة وبالنفس اللوامة إذن قرز دماني نزي سبعة نازي ربي أبتنبرو كم ألسخهم مخانو يقل سألنا له نزي نقرز رئينا دمان احنا انتخن قبر قبا اتي ربي دبلنا وفي أنفسكم أفلا تبصرون نأكلاتكم ريخم ماسكو وربدو حملكم يتملسون زانبتكم مخل غاب رأسي جميركم كساعة أبعت أجرهم مطعمتوا كندي عين الصراحات يقولوا إذن احنا طرح نريد لنا بدقة حنقول كم يجيروا سراح لبي كدي معنا طو كلنا ما تصرح دلو إذا كل زنقر زمراي وفي أنفسكم أفلا تبصرون دحريون زنقر زريئهم ربنا زنقر زر سراح كمل سكم كم مخانون أبتانا بركم ما دحرومتكم ناي ملايين عمتات يوسد ناي شحات عمتات يوسد كمل سكم يربي ناب حساب ناب عقاب ناب جزاء يا جنة ويا نار سالسايدي بلو بوتايو تلازي الله ينجينا من النار ويدخلنا الجنة ويجعلنا من الثابتين اللهم ثبتنا على الإيمان بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة إنك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.